السلام عليكم مشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كتعاودوا مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اختي، خوتي، خواتاتي كاملكم، جيتكم هنا بطعام الزياته. كما قلت لكم جيتكم بطعام الزياته، واخا بارطاجيتو معكم ديك النهار، قلت راه نعاودو نصوروا معكم هاد اي بزاف الناس كيبغيو هاد بحال هاد الاكلات هادو. فن القديد عندي مفزق هنا في البانيو، راه هو القديد، وهذا الشحمه والعظومه ديال الشحمه ديال الكلوه رائعين، والربطه ديال الزيات ها نتوما تشوفوها. هادو ثلاثة د الرباطي ديال فليو، ثلاثة د الرباطي ديال فليو غادي نمشي نغسلهم دابا. ها نتوما معايا، هذا الربطه ديال الزياته غادي نغسل هاد فليو دابا. حتتو بحال النعناع، حتتو غا بالوراق، هيدا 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 هيدا، حتتو غا هيدا، حيدت له ديك العظومه ديالو كبيرين باش كنقطعوهم كيولي بحال البقوله، كيجي زوين. نغسلوه هنايا مزيان مزيان، والزياته ديالنا حتى هي غسلتها مزيانه مزيانه، وغادي نجي معكم عاود نقطعوا ديك الزياته وديك هاد فليو تنسالي فليو، غادي نقطعوهم حتى هما كيتقطعوا. الزياته شوية كتقطع غليظة دغيا كطيب، كتجي رائعة طحن الزياته فن. قلت ارا نبارطاجيه معكم البنات، كتبغيو بحال هاد الفيديوهات هادو، وقلت واخا درتو ديك النهار دابا عاودناه اختي، راه كيجي رائع ما كنقدروش نستغناو عليه الصراحة. وكيجي درناه في الجمعة، كانت الشتوه تبارك الله، كان الخير د الله، كان واحد الشتوه مع هو كيكون سخون، ديك الطعام رائع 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 بالحلبه والثومه والراس الحانوت والعطريه كلشي، وفيه القوام ما شاء الله، فيه القوام بزاف، وكيدي الزيت البلدية وكيدي ليدام، كيدي باش كيجي زوين، ما كيجيش هايدام، هو راه كيدي ليدام ما شاء الله، وكيدي الزيت وكيدي الشحمه وكيدي القديد، كيجي زوين. هنا غسلت الزياته ديالي وغسلت هنا فليو ديالي، ها نتوما غادي تشوفوا معايا ايه كنبارطاجي معاكم، ما كنفلت معاكم اي حاجة، زعما لقطة بلقطة كنبارطاجيه معاكم. اللي بغات ديرو في الدار ديالها وتشهاتو ديرو في الدار ديالها، علاش لا؟ تبارك الله هذا الموسم هذا ديال الزياته وديال فلايو وكلشي الخير موجود. والثومه بالريوس هيدا كنا نزعدوها كنغسلوها كنحطو فيها تقريبا نص كيلو ديال الثومه، الثومه غير ديروا ما شحال ما درتو الثومه مزيانه، والحلبه حتى هي زوينة. ها لوستي مسكينه كتقطع وانا كنصور الزياته، ها هي غادي تقطع الزياته وغادي تقطع ديال عاوتاني فليو. الكوكوت هي عندنا الكوكوت كبيرة هنا كنجمعوا فيها كلشي، هانتوما كتشوفوا ها الزياته نقطعوا عليها فليو، هانتوما معايا. ها هو حتى فليو كنقطعوه حتى هو مزيون مزيون، هيدا كنقطعوه شوية ماشي بزاف، ماشي بحال البقوله، لا كنديروا فليو خضار وكنديروا فليو يابس. ها نتوما نبارطاجيه معكم كلشي، نبارطاجي معكم العطريه، نبارطاجي معكم الثومه، كلشي اللي درتناه في الكوكوت غادي تشوفوه معنا. الحلبة ها نتوما قطعنا فليو، قطعنا الزياته. دابا هنايا القديد كنحطوه عليها من الفوق، ها نتوما يا البنات القديد فزقناه باش ما يجيناش مالح بزاف. ها نتوما على القوام فيه كيجي واحد الطعام يا البنات ما شهيتكم، كيجي فن ما شاء الله. عرفتي كي اللي كتاكلو عندنا كنقول لك، وهاد الطعام هذا نشريه ب10,000 الا جبرتو نشريه، ما شحال ما دار هاد الطعام هذا نشريوه، عرفتي كيحماقوا عليه كيحماقوا عليه كيحماقوا عليه، قليل اللي كيعرف هاد الطعام يصايبو الصراحة، ولكن حنا لوسي عكوستي كتصايب وكيجي رائع. هي شنفات عليه واحد جوج قوقات البصله هنايا، دابا غادي دير واحد جوج معالق ديال فليو يابس. ها نتوما ها جوج معالق ديال فليو يابس منقي مطحون، باش كيجي فليو ما شحال ما درتو كما قلت لكم، ما شحال ما درتو ما شحال ما جبرتو هاد فليو ديروه باش كيجي بنين فليو. ها شفتوا الشحمه هنايا بالطروفه والعظومه باش كيجي الطعام بنين، الطروفه ديال الشحمه ديال الكلوه والعظومه والقديد، وكتعملوا له الزيت البلدية والزيت الرومية كتكثروا فيها باش ما كيجيش. نتوما عارفين الزيت راه داكشي هذا. ملي ما كتكثروا شي في الزيت ما كيجيش بنين، كيهز لي دم الصراحة. الطعام هذا كيهز لي دم. ها الحلبة منقيه ومغسوله غادي نضيفوها عليها، وغادي نضيفوا لي غير نضيفوا لها غير شوية الزيت. كنبغي نشرح لكم كل شيء الصراحة، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا. غادي نردوه نصفروا عليه شوية، عاد غادي نرجعوا نجمعوا له العطريه ديالو. ها انتم معايا وعكوستي كتفتل لنا الطعام هنا في الزينة للبلبوله، وكتزيدوا تفتلوا مع الطحين. ايوا ها هي عكوستي مسكينه، هي اللي كتكلف لنا الصراحة بهذا الطعام الزياته، كيجيها الطعام top top top. انا كنعطيها من هنا من هذا الفيديو هذا كنعطيها top، كنقول لها الله يعطيك صحيحتك والله يعطيك صحيحتك باش تبقى لنا دائما ان شاء الله تقينا الطعام الزياته، كيجي رائع البنات، رائع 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 الصراحة والله كيجي فن. كتفتلنا الطعام هنا، كتفتلو لنا عاد نردوه يتبخر، وديك الكوكوس سدينا عليها واحد شوية بيض ما طيب الطعام الزيته ديالنا وديك الشيء، عاد كنضيفوا عليها العطريه عاوتاني. هانتوما غتشوفوا العطريه اللي غنديروا لها ان شاء الله يا ربي. وشكرا بزاف البنات على كومونتيرات، بارطاجيو هذا الفيديو هذا، ديروا ال like، ما تنساوش ال like، هذا الفيديو هذا كيستاهل ال like ويستاهل تبارطاجيو ويستاهل توقفوا معايا ان شاء الله يا ربي. خوتي وخواتاتي الله يوقف معاكم، وقفوا مع هذه القناة، بارطاجيو وكملوا المشاهدة من الاول حتى الاخر، نتمنوا تكملوها. ايوا الله يعطيكم صحيحتكم حتى نتوما، والله يوقف معاكم، الله يدخل عليكم هاد العواشر بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله يا ربي، بالنجاح ونوليداتكم. ايوا حنا جينا هنا نضيفوا العطريه. ها الزلافه هنا فيها الزيت البلدية والزيت الرومية راه مخلطه، غادي نضيفوا هنا العطريه كاملة، تحيدوا ما تبقاوش التحميره والكمون. هذه الزريعه القزبر، معلقه الزريعه القزبر كما قلت لكم، تحيدوا الا التحميره والكمون. فيها الطعم هذا، فيه السودانية، فيه زريعه القزبر، فيه الابزار، فيه الخرقوم، فيها سكينجبير، فيه الراس الحانوت، شوية شوية من الجهة. هانتوما العطريه كما كتشوفوا، راس الحانوت، زريعه القزبر، الابزار، الخرقوم، سكينجبير. كتحيدوا الا الكمون والتحميره ما كدير فيه شي هنايا، ما كديروها شي. والثومه راه هي غسلناها وراه هي في الشبيكه حتى هي غنضيفوها باش ما تهراش، كنقليوها حتى الاخر باش كتبقى هذه. شوفوا البنات شحال د الثومه، راه نص كيلو د الثومه تبارك الله ما شاء الله، باش كتبقى هيداك كطيب كنبقاو ناكلوها هيدا كنسفوها، راه عرفتي كتجي لذيذة لذيذة بنينه بنينه ما شاء الله. السودانية واحد شوية السودانية، ما تكثروش في السودانية باش كيجي حريور، كيجي زوين هاد الطعام هذا. ها نتوما الكوكوط ديالنا طاحت شوية، طابت شوية ديك الزيته وديك طاح شوية، عاد زدنا عليها العطريه وزدنا عليها الثومه. غادي نغلقوا عليها دابا ونردوا الطعام ديالنا يتبخر ان شاء الله يا ربي. وملي نسقي القصعه ديالنا عاوتاني غادي نسقيها معاكم وتشوفوا كل شيء ان شاء الله. حنا عاد كنردوا الطعام هنا يتبخر. ايوا شكرا بزاف البنات، الله يوقف معاكم. وهنا نرد الطعام ديالي، وديك الساعة تبقاو معايا ملي غنسقي القصعه ديالي، وغادي تشوفوا كي يجي كيطيب ديك الشيء، كيطيب رائع، كيجي ملبي، كتجي القصعه يا سلام. ايوا صافي حنا جينا نسقيو القصعه ديالنا هنايا الطعام. انا خليت نولدي واحد العايل كان عندي في المدرسة، خليت له واحد شوية، خليته له تيجي كيحمق عليه كيتسطح عليه، قال لك خلوني حقي. جينا نسقيو القصعه ديالنا هنايا. حنايا وجدنا الغديوه ديالنا، الكوكوت جات بالطعام الزياته رائع، كليتو عاد البارحة البنات الجمعة ما كرهتش دابا وكعجبرتي قصعه سخونة عاود. هانتوما كي يجي داك الشيء ملبي مع القديد مع الشحمه مع الطعام الزياته مع فليو، جا داك الشيء رائع رائع رائع، جا ملبي ما شاء الله، كيجي فن فن فن. هانتوما جات الكوكوت ما نقول لكمش الحسنة، هذيك القصعه الحسنة تبارك الله. انا وراجلي وليداتي عكوستي لوسي راجله، هاد القصعه هادي الحسنة ما شاء الله. الطعام هذا ما واخا انايا نشكركم والله العظيم ما اللي كتعرفوا ديروا راه كتعرفوا ديروا، راه تقول لي اياد والصح راه كيجي رائع، ولكن اللي ما كتعرفش مسكينه. نتمنى تجربوا ونتمنى تسمحوا لنا ما شهيناكم البنات، راه فقط كنبارطاجيه معكم. هانتوما القصعه ديالي جات فنه ما شاء الله. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وبسلامه عليكم، تهلاو لي فراسكم. ونتمنى اللي عندها الزياته واللي عندها في شي مدينة تجربوا ان شاء الله، راه كتكون في السوق موجودة، كيجيبوها الجباله وفليو والزياته. ونتمنى تجربوه، وبسلامه عليكم، تهلاو لي فراسكم.